انا صار لي مده اطالع هذا ومو مستوعب هذا مال شنو يعني. ما طرب بالي. بعدين استوعبت انه مال العطر اللي كان راكب هني وبس باقي الغطا. متى طايح وينه ما ادري. المهم عاد مالكم بالطويله الفت هذا البترول. انا احب اشتري شيء مو مجربه. خايس حلو لين يخلص ينقط يعني. الله يعين. يلا من فضلك. ها شلون الواحد يحس بالكلاسيك كذي السوالف هذه. صدق ان الريحه كنا البرد مال، مع انه مكتوب فانيلا روما ما ايش مكتوب، بس الريحه او نفسيا الريحه حليب موز مال كذي يديه البرد. لا حلوه انا شاري سبير عموما. هذه مجربها هذه حلوه. مو شيء مهم هذا الحين. فبالاتجاه اللي جبت حاليا. حاولت اطلع ابكر والله بس النومه شوي اختربت. بس يلا يمدي ان شاء الله. على كيف شايبة هني. وين طالع انتي؟ بعد منتفى الزرع. يا ريت عليك انتي. الصيف ما خلى شيء. ليش بالعافية. مو كانت بعد ردك يا صايرة تفتر بالياخور بروحها. هذه خطواتها. هذا اللي سويتهم اذا تذكرونهم كيف مريم. هذا الحين ما بين. وهذيلا كنا ما ضبطوا او ما ضبطوا مو كنا يعني كنا فيهم. لا والله بس هذيل ما شاء الله 4 1 2 3. هذه ما ضبطت او بعد ما شاء الله. ثاني مرة بسويها يمكن اليوم راح اسوي كلها الطريقة هذه. ان هني ماكو اي فايدة. لحظة خلينا نجرب نشوف تحت في شيء ولا ما في. ما في شيء. شيء نصعبها. ما في جدول بعد. فافضل طريقة اللي هي اول واحدة. لا تخليها اوراق ولا تخليها طويلة كذي. اوكي يصير خير. هذه افضل طريقة. هذه وينها؟ ايوه هذه ملكة الليل. ما تتحمل نهائيا يعني اللي يمها. وكل سنة كذي. ما فيها انا شلون. يلا خل تولي. ما هي شربت اكثر مني طول الصيف. هذول الاناقيس مالتهم ما شاء الله. يعني الصيف يعني خلى وما خلى الحمد لله. والله متمشية كل مكان السلحفاة هذه. مو مقصرة يعني. هذه مو عارفة وين تطلع لأن هي ما تدري وين فوق مالها يعني تروح يمين تروح يسار تلف ما أدري. بس قلت بخليها على راحتها هالمرة. ونسيانة كانت هذه كلها ماتت بالصيف والحمد لله طلعت من تحت. فبخلي هذه نفس المكان. هذا الستر ما شاء الله. شوف التزهير. ايوه هذا المطلوب. الله يسهل. كفو عليك عرفان كسر. وهذه الثانية هم مزهرة بعد ما شاء الله. الحمد لله. وهني ولا شيء طلع من اللي زرعته. اتوقع الطيور. عرفان ما يجي شيء هني. كل يوم يجي طير؟ طير. ايوه مثل ما قلت انا. خلاص بجيب شبك انا مرة ثانية. ما شاء الله. ايش دعوة صوتي كذي صار عاد انا. هذا المنظر اللي نبيه من الصيف.
تين ادق عليك. هو هو الوضع كذي معاه، بس ما ادري بخليها بشوف شوي. عرفان شيل هذا اخضر ها؟ اوكي. خشب. نيم. هذه الجولة اللي اول ما اوصل لي اخضر لازم تصير. ما شاء الله التزهير الكويتي غير. شوف ايش كثره. هو الزهر هذا كله هو تالي يصير لك نار. والمكسور ما ادري قام يدوس ما قام يدوس. وينه؟ تعال. والله للحين يعري. وفرنج عن ولدك شوي. بس زين حاطها بالارض يعني. ما ادري ما تحسن عدل. تو زرقت على السريع، رحت شريت تطعيم حق المعزة BBR وبطعمهم اليوم ان شاء الله. بس خلنا نصلي المغرب تالي ان شاء الله نضبط الشغل. يعطيك العافية ابو خالد على الله يعافيك. بس والله تمنيت عدد على الاقل يعني. اي ان شاء الله في عدد. كم وحده جايب انت؟ جايب 24. 24 تقسيم 3 كم يطلع؟ مشكور عرفان. سلام. هذا شنو سنايبر؟ سنايبر. هذا المعلم. هذا المفروض سيفتي؟ هي ايوه اللوك عشان لما تحط الحين الغاز تسكر. اي عرفت. عرفت هذه شوف يجي لها ما ادري شو. لحظة عرفت شيل. افا يا ابو خالد. شيل. لا مو كلبس. ايوه. ايش فيك ابو خالد؟ هذا السيفتي يا حبيبي. استغفر الله يا رب. ايش فيك؟ ركب. والله انك كثير. رب الكعبه انت من زمان هالاجواء انا هذه. قديم بالسنايبرات اللي تجيبها. ما تعرف؟ حق العشاء هذا. تفضل. والله صح وانا عابر. لا يبا انت ناديتني. والله هذه والله كان يلا. جديده. لا ما جاء الدلال على يدي بان السنه اللي طافت. لا هذا تحت. صدق ما تحت والله مبين. ثانيه هذه يدي تفك نفسه. جاء الدلال صدقني. يقول لي مو مدهن. زين. هذا